how to study for USMLE Step 1 a personal experience. أتمنى تكون المحاضرة هذه ممتعة ومفيدة لكم بإذن الله. سأتكلم عن مقدمة عامة عن هذا الاختبار. بعدها سأتكلم عن how to study for step 1. بعدين سأتكلم عن طريقة التسجيل في هذا الاختبار. So USMLE is the United States Medical Licensing Examination مكون من 3 steps. عندنا step 1 هو حيكون محور حديثنا اليوم. We have then step 2 clinical knowledge and step 2 clinical skills. وأخيرا عندنا step 3. USMLE بشكل عام assesses the physician's ability to apply knowledge, concepts and practice. بالنسبة ل step 1 it assesses the basic principles اللي هي من الاناتومي إلى الفارماكولوجي بالإضافة إلى كل البودي systems. هو اختبار يكون عن طريق الكمبيوتر في يوم واحد 8 ساعات تقريبا 280 MCQs مقسمة على 7 بلوكات، كل بلوك تقريبا في 40 سؤال ولازم تحل البلوك في 60 دقيقة. أي شخص أي international medical student ممكن يدخل في هذا الاختبار بشرط إنه يكون في أو كليته تكون مسجلة في الميديكال دايركتوري، وكليتنا الحمد لله موجودة في هذا الشيء. معلومة مهمة جدا، أنت ممكن تأخذ step 1 أو step 2 CK أو step 2 CS بأي ترتيب، أما step 3 ما تقدر تأخذه إلا بعد ما تخلص ال 3 steps اللي قبل. So why do you need to take this exam? أي شخص حاب إنه يكمل ال postgraduate training سواء كان residency أو fellowship يدخل هذا الاختبار. طيب في معلومة مهمة هنا يعتبر هو تعقيد شوية، يقول لك لو دخلت الاختبار 3 مرات ورسبت فيه لا قدر الله ما تقدر تاخذ الاختبار الرابع إلا لو كان 6 أشهر بعد الاختبار الأخير و12 شهر من الاختبار الأول. أيضا معلومة مهمة إنك لو تجاوزت step معين you cannot retake it again. اللي حاب يطلع عن معلومات زيادة بخصوص الاختبار ممكن يزور موقع USMLE ويشوف البوليتين اوف انفورميشن طلعوا حق 2019 now. أهمية الاختبار هذا طبعا في الريزيدنسي ماتشنج the single and most important factor is your step 1 score. يتلوها بعدين عندك ال letter of recommendation, ال medical student performance evaluation, ال step 2 CK ودرجاتك في الكلية. طيب ننتقل إلى المحور الثاني وهو how to study for USMLE step 1. أهم نقطة is to define your goal. أنت ليش تبغى تأخذ الاختبار هذا؟ هل أنت تطمح إنك تكمل في الولايات المتحدة؟ ولو كان كذلك هل تريد أو يجب أن تحدد التخصص اللي تبغى تكمل فيه وأيضا السكور اللي تطمح إنك تحققها؟ في بعض الناس ممكن يقولوا انهم يبغوا ياخذوا الستيب 1 فقط عشان يحطوه في السي في او بسبب ياخذوه جاست فور فن، ما ادري اذا في احد يفكر زي كذا. انا اقول الكلام هذا لانه التحضير للاختبار يتطلب فعلا الكثير من الوقت والجهد والفلوس كمان. So this is a diagram for the Step 1 scores of match applicants. الدياجرام ما هو very accurate لأنه يمثل ال US students لكن ممكن يعطينا فكرة بسيطة عن التخصصات اللي تكون سهل القبول فيها والتخصصات الصعبة. فعندنا ال family medicine, ال obs and gyn, ال pediatrics, ال psychiatry هذه سهل وما تتطلب سكور عالي. عندنا في النقيض الديرماتولوجي, diagnostic radiology, neurological surgery, orthopedics, otolaryngology, plastic and vascular تحتاج إلى سكور عالي عشان تنقبل. بالنسبة لهذا السلايد هو لسه تو فريش، أشكر عامر النفاعي إنه أسعفني به في آخر لحظة. عندنا في 2019 الانترناشونال ميديكال جراديويت باس ريت اللي هم غير
US students pass rate is only 60%, بينما عندنا US graduates is 94%. وأنا أشوف من وجهة نظري إنه ما هو بسبب صعوبة الاختبار بقدر ما إنه الميديكال schools في اليونايتد ستيتس prepare their student to be exam oriented. في 2018 المقاعد اللي انقبلوا فيها الناس كفورينرز غير ال US students عندنا الانترنال ميديسن في 2076, الفاميلي ميديسن 330, بيدياتريكس 315, نيورولوجي 192, الباثولوجي 185, وتتناقص المقاعد. عندنا الجي اس فقط 70, اوبس اند جاين 44, ER 29, neurological surgery 10, البلاستيك ما قبلوا إلا 3, والأورثوبيدكس أيضا ما قبلوا إلا 3 فقط. طبعا هذه المقاعد هي ليست خاصة بالسعودية، هذه for all international students، يعني الصين والهند داخلين معانا كمان. كملحوظة مهمة يعني فعلا السعودي residency programs are one of the best programs, like we say this, at least in the Middle East. بعد ما تحدد هدفك so you need to set a calendar أو schedule. يفضل إنك تستخدم عن طريق Excel عشان تكون منظم. اقسم مذاكرتك ل 2 phases، حاجة أنا أسميها الكور بيلدينج اللي هي وقت دراستك في الكلية، والفترة الثانية تكون dedicated studying، خلينا نقول تقريبا 3 أشهر. الريسورسز مهم جدا إنها تكون تشكيلة من هذه ال4 أشياء، فمهم إنك تذاكر من كتب، من فيديوز، من كيو بانكس، وتاخذ الام بي ام اي سيلف اسسمنت. بالنسبه للبوكس عندنا احنا الفيرست ايد يعتبر شيء اساسي وانا اعتبره البايبل على قولتهم. عندنا ايضا اللي هو الكابلن ليكتشرز فور ستيب 1، وعندنا الباثوما بما انها من المواد الدسمه فيفضل انك تتبحر فيها وتاخذ لها كتاب خاص. الفيديوز عندنا كابلن ليكتشرز، الكيو بانكس عندنا اليو وورلد كيو بانك برضه يعتبر شيء اساس و must to take it. الام بي ام اي سيلف اسسمنت برضو يعتبر من الاشياء المهمه، وتقدر عن طريق في البيت تدخل على الموقع حقهم وتاخذ الاختبار. هذا هو 4 ساعات، ميزته انه يحاكي الاختبار الحقيقي ويعطيك السكور حقك. السكور هذا كمان في الغالب يكون مقارب للسكور اللي حتجيبه في الاختبار. برضو حيعطيك فيدباك عشان تعرف ايش الديسيبلينز اللي انت كنت ضعيف فيه. البادجت في حاجه لازم تطلعها اسمها الاي سي اف ام جي سيرتيفيكيشن، تقريبا 280 ريال. الاكزام فيز لوحدها 4000 ريال، غير البوكس اللي حتشتريها والكيو بانكس والتذاكر عشان تسافر. سو ات ليست انت ما حتطلع من التجربه هذه باقل من 6500 ريال. من وجهه او من خبرتي انا جاتني فكره اني اختبر الاختبار هذا، وقلت اني ان شاء الله حاختبره في سنه رابع. طبعا تاجلت الفكره هذه لانه ما كان عندي موتيفيشن للاسف، لكن رجعت مره ثانيه في سنه خامس وقلت باذن الله خلاص حابدا من سنه خامس الترم الثاني. ولكن للاسف مع اول يوم وقتها كان عندنا بلوك اي سيرجري 2، حتى مو من اول يوم، من اول محاضره في الانترودكشن. للاسف اول ما خلصت حسيت باحباط وضغط شديد، فما قدرت اني اكمل بالنسبه للبريبريشن فور ستيب 1. وليتني كملت صراحه، لانه مع اني صبيت كل تركيزي في المذاكره للسيرجري 2 الا اني ما حققت او اشوف اني ما حققت الدرجه اللي اتمناها واستحقها. عموما أجلت الشيء هذا وإلى نهاية الترم الثاني تقريبا. وقتها كان عندنا بلوك ميديسن، والصراحة هو بلوك جميل ولطيف وخفيف على قلبي ومليء بالفائدة. فمن هذا المنبر أنا أوجه تحية قوية لهذا البلوك والستاف العظيم. So at the end, was I satisfied? هذا السكور ريبورت حقي الحمد لله. I passed the exam. I scored 219. المين هو 229 والستاندرد ديفيشن 20، فأنا scored below the mean، لكن مش أكثر من 1 standard deviation below the mean. جدير بالذكر هنا طبعا هذا الفيدباك اللي أعطوني إياه. So
من ناحيه عندي البايوكيمستري والجينيتكس والهيستولوجي كانت الديسيبلينز اللي كان فيها ادائي ضعيف، وما ادري صراحه هل السبب في ذلك انه الماده نفسها صعبه او انه الكوريكولم حقنا فيه له ديفكت بحيث انه ما هو اكزام اورينتد او انه يبقى انه يكون ستاندرد انترناشونال اكزامز. في النهايه نصيحتي انا اشوف عندكم الكور بيلدينج يفضل انك تذاكر مضبوط في الكليه، تذاكر من كابلان ستيب 1 وباثوما وكابلان فيديوز، هذه تكون تقريبا من الترم الثالث الى نهايه الترم السابع. في هذه الفتره انت المفروض تكون خلصت كل البيسك ساينسز، طبعا ما عدا الدرماتولوجي اللي مرميه في الترم الثامن ومضايق الميديسن. So dedicated studying هذه الفيز الثاني، انصح بانه فيرست ايد تخلصوه مره فلاش كارد. اليوم اللي قبل الاختبار بليز ريلاكس، انت شديت حيلك وذاكرت في السنين والشهور اللي فاتت كلها، ما في داعي انك you rush anything before the exam، بس try to double check your admissions and test taking materials، الوثائق والاوراق الرسميه اللي لازم تحضر بها للاختبار، واخيرا have a nice sleep. بالنسبه لي الطلاب اللي عدوا سنه رابع او خامس، طبعا حاولت اني افيدكم صراحه لكن ما عندي خبره، فالشيء الوحيد اللي اعرفه هو حاولوا تتبعوا نفس النصائح اللي قبل من ناحيه الريسورسز وكذا، لكن في الغالب ما حتقدر تاخذ الاختبار الا after graduation. ممكن تحتاج الى 6 to 9 months of full studying. ايضا ممكن you may consider taking a Kaplan course، والمفترض انك تاخذ السي كي ستيب 2 سي كي قبل ما تاخذ ستيب 1، لان كذا انت كذا ولا كذا حتذاكر للهيئه، وستيب 2 سي كي حتفيدك كمان في انك تاخذ ستيب 1 بعدها. This is a YouTube video on how to study by Med School Insiders، مقطع قصير ومفيد موجود على اليوتيوب. المحور الثالث والأخير is how to apply for the exam. الإجراءات هذه فعلا شوية طويلة، فلازم يكون عندك صبر وتبدأ من بدري تقدم لهم. So first you should تروح لموقع ECFMG، تدخل على الانتراكتيف ويب ابلكيشن وتطلع ECFMG ID. النصائح هذه يعني ودي انكم ما تغفلوا عنها لاني انا اخطات فيها بنفسي. So always read the instructions carefully. اسمك وتاريخ ميلادك لازم يكون مطابق تماما لجواز السفر، واحفظ الاي دي والباسورد حقك عشان بعدين تعرف تدخل على حسابك. بعد كده خلاص تطلع ال ECFMG certification اللي هي ب 280 تكلمنا عنها. بعدها خلاص you will apply for the USMLE exam. حيكون له اونلاين بارت تسجل فيه كل المعلومات. بعدين عندك الستيتس فيريفيكيشن، هذه تحتاج ورقه هم حيعطوك اياها، لازم تاخذها وتوديها للكليه نفسها وتختم من سعاده العميده، بعدين ترسل لهم اياها مره ثانيه. بعد كده خلاص انت تقريبا خلصت تقريبا 90%. كل اللي حتسويه انك تنتظر السكجولينج بيرميت اللي حيجيك، حيكون في scheduling number فوق والCIN number حتكون مهمه عشان بعدها خلاص حتدخل على موقع البرومتريك. في البرومتريك طيب في موقع البرومتريك حتدخل تسجل اليوم بالضبط اللي تبغى تسجل اللي تبغى تختبر فيه، وتختار التست سنتر. طبعا احنا عندنا only one test center هنا available في السعوديه اللي هو في الرياض، غير كذا عندنا في دبي وعندنا في الكويت. ختاما احب اشكركم على حسن الاستماع، واشكر فريق عقول نيره ونادي الدعم الطلابي على هذا التنظيم المتميز والرائع للمؤتمر. السلام عليكم.